يا صباح الورد. سبرينج رولز بنات، كاتبت لكم الطريقة وحتى الصوص بالنهاية. الصوص وايد لذيذ بنات، احرصوا عليه. شوفوا طريقة التقطيع، هالملاحظات المهمة. طريقة التقطيع انها ما تكون نحيفة مبشورة. انا اقطعها صراحة بالسكين. شفتوا كمية رسوم الزنجبيل راهية، لان الزنجبيل طعمه وايد حلو مع سبرينج رولز. النار في البداية، طبعا حطينا زيت، النار في البداية تكون هادية عشان ما يحترق السوم. بعدها إذا حطينا البصل نرفع النار. إذا رفعنا النار بعدها نبدأ نحط الخضار تباعا، يعني أول ما يبدأ البصل شوي يذوب نبدأ نحط الجزر. بعدها نحط نحرك شوية. أول ما تحسينه بدأ يلين تحطين باقي التوابل، باقي الخضار عفوا. ممكن تحطين كرافس، بس فلفل عفوا بصل أخضر، ونكمل طبخ. الآن نرجع نحط زيت ونحط الكرنب بنات. والكمية الكرنب هي أكثر كمية من باقي الخضار، بس لا يعني إن الخضار ما تكون باينة. يعني بعد شوي باللف شوفوا شلون باينة الخضار. هني حطيناه. خلينا نشوف التوابل اللي نحطها. نحط ملح، فلفل أسود، ممكن بابريكا، نحط كركم. أنا هالمرة ما حطيت كركم، بس ترى يأثر على اللون، يعني يعطي لون أجمل، فاحرصوا على الكركم شوية. هذا الماجي اللي استخدمه توابل ماجي وايد لذيذ. طبعا لا تعتمدون على الكميات اللي قاعد تشوفونها، لأني حطيته وبعدين بالأخير ذقت وزدت. صويا صوص معتدلة. هني على جنب حطيت النشا عشان يسحب السوائل وياخذ طعم جميل قبل لا أخلطه تماما. الصينيين يحطون نودلز، الأرز الخفيفة كأنها شعر كذي. أنا ما أحبها الصراحة. ما أفضلها. هم يحطونها عشان تسحب السوائل بعد. هني خلطتهم سوا بنات. غطوا الشرايح بفوطة مبلولة، مو غرقانة، مبلولة بماي. شوفوا اللون فرق لأني ما حطيت كركم. وابدوا لفوا عادي. هذه الطريقة قدامكم مكتوبة، والصوص بعد.